الحمد لله والشكر لله، معناتها انتصار في وقته، ما عادش عندنا معناتها حل اخر الا بنتيجة الانتصار. اليوم الفوز mais سهل ما كانش سهل، كانت مباراة صعيبة من غير manière. بصراحة باش نكون واضح معاك، ما ثماش manière من les deux côtés. في المباريات هذه راهو الكل تقريبا، هو تو تشوفوهم معناتها المباريات الكل، ما ننتظروش manière لانه الناس الكل تلعب على ال résultat، خاصة توا كل واحد يحب يمنع روحه، كل واحد يحب ما يهربوش عليه الجمعيات الاخرين، surtout احنا خارجين من خسارة في تطاوين، نلعبوا في ال terrain نتاعنا، donc ما عندنا حتى حل ثاني الا الفوز. اللي فاز اليوم فازت الروح، فازت العزيمه، فازت الجرينتا. تشبثنا بالانتصار رغم اللي المنافس محترم ووقفه صحيحه وما لقيناش معناتها الامور سهلة وكنا منتظرينها. الحمد لله، وان شاء الله معناتها الجاي خير في ظل معناتها نرجع نسترجعوا معناتها برشا ملاعبيه موجودين البرا. ان شاء الله ال groupe تكمل وتكون معناتها المباريات الجاية تكون اسهل من هذه. هي déjà عامل معناتها ما يخدمش لمصلحتنا، معناتها الناس choqués معناتها من التياح، معناتها تعرف معناتها كله الهاجس، الخوف معناتها يسيطر على تتعاود لا يقدر العملية مع ال phase الاولى نتاع ال championnat اللي ما كانتش فيها معناتها pratiquement معناتها les points واحد، ما ثماش، الفريق ما حققش نقاط الا في المباراة الاخرى مع المتلوي، donc زاد قعدنا handicap واحد اخر نعانيو فيه. اليوم يلزمك ترجع معناتها الهيبه، ترجع ال valeur خليني نقول نتاع مستقبل المرسى، لكن باش ترجع بال résultat، ترجع un peu de manière وبال groupe bien sûr، معناتها مع الانتدابات اللي صارت ان شاء الله يحضروا الكل، وبحول الله معناتها المرسى تستحفظ على مكانها في النخبه.